وسهلا فيكم بمطبخ نورة حول العالم. رجعنا لكم بوصفة كتير لذيذة وطيبة اللي هي الرز بالحليب. بتمنى تعجبكم. لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من القناة. شايفين قوام الرز بحليب؟ منظر بشهي وطعمه ولا أروع من هيك. يلا نشوف المكونات. عندي كيلوين حليب بقر. عندي يا طازج غليته وبردته مثل ما شايفين كتير دسم. هلا فيكم تستخدموا الحليب المعلب بس هو الطازج بيعطي نكهة أطيب، وما بتعودوا بتستخدمون النشا، فلذلك ننصح بالحليب الطازج. وهلا عندي 3/4 كاسة سكر، اللي بيحب يزيد هذا اختيار شخصي. وعندي 3/4 كاسة رز حبة قصيرة، وملعقة فانيليا، ورح استخدم ملعقة كبيرة ماء الزهر، نفسه اللي بيقولوا عنه ماء الزهر البرتقال، هو نفسه ماء الزهر. هلا اول شي رح ناخد كاسة الرز ونغسلها غسلة وحدة بس مشان ما بدنا النشا يطلع منها، وحطيناه على الحليب ومنحرك شوي، وبعدين رح نحطه على النار على حرارة وسط لمدة ساعة كاملة يضلوا عم يغلوا. طلعوا حطيتها على 6، ومثل ما شايفين رح احرك بس بشكل ما احط ارضية الطنجرة بهذا الشكل، وبضل بحرك لحتى تصير ساعة كاملة. بعدين رح اضيف 3/4 كاسة سكر وحرك كمان. هلا طبعا فيكم تحركوا شوي، توقفوا لمدة دقيقتين، تحركوا شوي وهادوا مثله. هلا بعدين رح احط ظرفي الفانيليا اللي هي ملعقة صغيرة، وحرك كمان شوي، ورح احط ملعقة الماء الزهر وكمان بحرك شوي. وهيك بعد ما حطيت ماء الزهر رح اضل حرك الحليب تقريبا لمدة ربع ساعة. مثل ما شايفين هيك عندي تسبك منيح الرز بحليب وعطى قوام كتير كويس وكتير سميك. هو انتو لازم تضلوا عم بتغلوا لحتى يسمك معكم، واذا مليتوا ما بدكم تكملوا كل هالوقت ففيكم تحطوا ملعقة نشا وتروبوها بشوية مي او حليب وتضيفوها على فوق الحليب. مثل ما شايفين هلأ صار الحليب جاهز، رز بحليب. راح احرك واسكب. طبعا لازم نستخدم صحون قابلة للحرارة لحتى ما ينكسر معكم. ومثل ما شايفين بضل بحرك بعدين بسكب. هلا راح اتركن برا يبردوا شوي، بعدين راح افوتن على البراد لمدة اقل شي 3 ساعات. وهيك بيطلع عنا الوجه كيف هيك مجعد منظوم كتير كتير وطيب. فينا نزينه بالفستق الحلبي او بجوز الهند، هذا اختيار شخصي، بس عن جد طعمته ولا اروع من هيك. شايفين منظره كيف؟ الصورة لحالها بتحكي. بتمنى يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من قناتي. وشكرا كتير لدعمكم. سلامات.